واحد السلام عليكم اخوان، نتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير. اخبار زوينة للناس ديال التعياط، وبالنسبة للناس اللي خلصوا الفيزا وقالوا لهم اجيو، في الاخر عاوتاني قالوا لهم لغاو لهم الرحلة. اللي كتلغى لهم الرحلة راه على حسب البحر كيكون طالع، يعني اللي كتلغى لهم الرحلة على حسب البحر كيكون طالع، ما يمكنش يغامروا بالحياة ديالكم. وبالنسبة للتعياط راه هاد السيمانة هادي راه جاي فوج اخر ان شاء الله، جايو الافواج، راه الافواج ديما جايين الاخوان، جايين الافواج في هاد السيمانة هادي وطالعين، يعني في شهر 3 في 4 في 5، في 5 كنظن ما يجيوش بزاف، يعني في 4 كيكون الحد ديال 4 كما ديما الحد ديال 4. وبالنسبة للناس اللي خلصوا الفيزا ومازال ما جاو راه غادي تجيو، خلصوا الفيزا راه غادي تجيو ان شاء الله، يعني جايين كونوا هانيين. يعني هاد الناس هادو اللي كيخلصوا فيزا كيقول لك لا راه خلصنا وراه امتى غنمشيو وراه ما عرفناش. انا راه ما كنعرفش امتى غتجي امتى غتمشيو ملي كتخلص الفيزا. انا تيقول لي تيصيفطوا لي الناس كيقول لي راه عيطوا لي راه قالوا لي نهار الثلاث ولا نهار الاربعاء كوني في طنجه، يعني هاد السيمانة هادي فيها تعياط ان شاء الله، والسيمانه الجاية وهاد الشهور هادو اللي جايين دابا راه فيهم تعياط حتى شهر 4 ان شاء الله، وكونوا هانيين راه كلشي غادي يجي ان شاء الله. اي وحده دازت من اللجنة واي وحده خلصت الفيزا واي وحده عيطت لي على l'ANAPEC خلات ال passeport راه غادي تجي ان شاء الله باذن الله، وغير الله يوصلكم على خير. والناس اللي جاو هنا يخدموا يجمعوا فليسات ديالهم، الخدمة راه كاينه الحمد لله، واخا الفريزه دابا راه عاكزه كيف ما كتشوفوا، ولكن الخدمة راه جاية ان شاء الله في الطريق. 3 للفوق ان شاء الله دير départ الخدمة. كاين اللي ما كيخدمش نهار الحد على حساب الفريزه كتكون ثقيلة، كاين اللي كيخدم شي ايامات، كاين اللي ما كيكملش النهارات، ولكن الخدمة ملي كتبدا راه غتبقى تجيني الفريزه تتعياي، والميرتيل تبقى تجيني الميرتيل تتعياي. ديروا راسكم لا يعيطوا لكم دوك شي وحدين نصابه ويقول لك خلصي وحطي الفلوس في ال compte فلاني راه حنا من طرف l'ANAPEC وكذا. حضيوا راسكم من النصابه، انا دائما كنقولها لكم حنا في اطار محاربة النصابه وكلشي فابور والخير، شي اللي كاين، يعني كلشي هادشي راه كيدار غير فابور ولوجه الله سبحانه وتعالى. المعلومات وكل شيء كنقول لكم راه لوجه الله سبحانه وتعالى، وديما ما كنبغيش انا شي واحد بارد الكتاف ينصب على شي وحده ولا شي واحد ولا ينصب على شي دري في شي contrat ولا شي حاجة. حضروا راسكم من هادشي، واي contrat تحت عندكم ديال الفلاحة ولا ديال شي حاجة بغيتو توريوها ليا وريوها ليا، انا راه غندير محاميه ونشوف لكم داكشي واش منو ولا ما منوش، يعني الله يسهل عليكم. وان شاء الله اللي جات هنا تخدم على راسها وكذا كما قلت لكم، وتهلاو في راسكم وكذا، وضحكوا نشطوا وخدموا وترجعوا في سلام، تجيو في سلام وتمشيو في سلام. اللي بغات تبقى هنا الله يسهل عليها، هادشي اللي كاين. خدمي وجمعي فليسات وبقاي ديك الساعة. كتقول لك قيدني يا كاميرا، بغيت نتقيد، قيد الملف ديال التقياد سكرناه من امتى شي 3 شهور هادي دابا قبل ما نمشي للمغرب، يعني التقياد راه ما كاينش هاد العام. وكتروج شي اخبار عند l'ANAPEC ان التقييد ما يكونش 4 سنين، تدوز هذاك الشيء ديال اللي قالوا لهم ديال 4 سنين، هادشي اللي داروا لهاد الناس هادو اللي غيبقاو شادين واش فيزا ديال 4 سنين ولا اوراق ديال 4 سنين. من بعد غندير لكم فيديو باش نتاكد مني غنعرف معلومات الصحيحة، ولكن التقييد حاليا راه ما كاينش. نهار تكون شي حاجة ديال الفلاحة في اسبانيا ولا في اي بلاصة كشي فابور غير سير التقييد وطلبي زهرك راه غنقولها لكم داكشي ديال الله. وما تنسايش ديري like و partager وتعليق، like و partager وتعليق. انتم كيف ما كتشوفوا الاخوان شوف كيفاش دايرة الفريزه، راه ما كايناش بزاف الفريزه، راه ما كايناش بزاف الفريزه، ما كايناش بزاف، ولكن ان شاء الله راها جاية الاخوان، راها جاية الفريزه، راها جاية. واو على جو، واو على جو شحال زوين، الشتاء الخدمة ما شاء الله، جوار واو، الشتا والعمل. من كنحيدو الربيع الميرتيل وصبات الشتا هنا، وغادي نمشيو نحيدو الربيع البلانطه ديال الفريز ما شاء الله. شتيوه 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 تبارك الله، الله يزيد. ويلي على الغربة، شوف ما شاء الله، شوف ما شاء الله شتيوه، الدنيا كتسقى ما شاء الله، شوف ما شاء الله. ها هي شتيوه فريزه، شوف ما شاء الله.